يا كلش راه. راه طاح لنا السومه. لا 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 لا، غالي، كلش غالي. ما نخدموش على رواحنا، رزق ربي. العياده غاليه من 12، 13 حتى ل 20. قال لي ياكل ولا ما ياكل؟ قال لي ياكل ياكل الحراق، فوق الحراق ما ياكلش. هيا قال عليه، الله غالب. هاي الحراق يدير 5، 6، 5.5. هاو باقي نديرو احنا، هذا غالب. وتحيا الجزائر. من 15 مليون حتى ل 17، وكاين الاخرى من 7 ملايين حتى ل 8. كاين هذا هنا من 6 ملايين حتى ل 5، 5.5، كلها وكذا. كيما راه تبان لك راه الاسواق مليحه ولا؟ لا، الاسوام راها متواضعه، راها زينه، بصح البيع الاسوام كاينه بصح البيع ما كاينش. قال لي ما يطيقش. لا، قال لي ما عنده حتى نعيش، لا قال ما يلحقش. ما يجريش. قال لي بالله تاع رومانيا. مليحه اليوم، خير تاع ربي، غير اللي ما بغاش يعيط. اليوم من 4 ملايين حتى 13 مليون، كل واحد تابع يعيط علاه ما يعيطش. اليوم 4 ملايين، 4، 4.5، 5، ما يعيط، يعيط، خير تاع ربي. ها واه، من 4 حتى 13 مليون، كل واحد والمقدور تاعه حسب العائله تاعه. والله يفرح الجميع في هذا العيد ان شاء الله، ان شاء الله يدخل علينا بصحه وستر ان شاء الله. شويه من 7 وطلع، يقدر ان شاء الله يعيط ان شاء الله يا رب. كاين الجدي، كاين الخروف، كاين الخروفه، كاين واللي طاق يجيب العلوش. الله يسهل ان شاء الله والله يتقبل. بارك الله فيك. لاباس الحمد لله، غالية أودي، حامية، غالية غالية ولا لا حامية. القليل والله ما عيد، ما يظل، والله ما يظل قليل. حامية، والله يهديهم وسيار ودي ثاني هما راهم تعبين عليهم، راك غالي. ثاني هما راهم تعبين عليهم، صارحين وصالين مغبنة، ثاني هما مغبنة عليهم. هؤلاء باتوا برا مساكين وكل شيء راه غالي، راه حيه. اللي كان يخلصوا من الزريعات 900 الف كان يخلصوا، قول كان يخلصوا والاخرى 900 الف كان يعطيها لهم، راه غاليه.